هاي كيفكم؟ هاي جايز، كيفكم؟ شلونكم زين؟ طبعا اليوم راح نسوي الفيديو فيديو جديد وتحدي جديد. اليوم تحدينا رينبو. اليوم كامل باللون الرينبو، لون قوس قزح. لون قوس قزح يعني رينبو. قبل لا نبدأ لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. حطوا لا تنسون حطوا حطوا لايك. أحبكم. يلا نبلش. مو باي. يلا خلينا نكتب هاي البنت يعني 1 2 3 روحوا نعم حطوا لايك. شايفين هذه تكتب يلا روحوا بدلوا لازم يا جماعة الناس ملتمة علينا لأنه تعرفنا، يعني تعرفنا أصدقائنا. لازم ما نشوف بعض. ويلا نروح مكان. أنا بروح هنا يا جماعة. طبعا أنا بكل تحدي بجي في الأسواق. أنا في الأسواق. كتبت أنا في الأسواق. يلا نروح مكان. يلا يا جماعة بنبلش هلا. أنا رح أروح. أنت فين؟ أنا رح أروح عند الصالون. عند الصالون؟ لا ما ينصح. أوكي عند الآيس كريم. أوكي أنا عند الأسواق. شوفوا يا جماعة جيت عند الأسواق. أوكي يا جماعة أنا بروح عندها علشان ما تسمعوها. أوكي أنت روح بمكان أنا بروح بمكان. يلا هلا ما أسمعك. أنا كمان ما بسمع. يلا يا جماعة. أنا ما رح أحكي لأنه أنا مش رغية كتير. بس يا جماعة يعني أوكي شو بدي ألبس أو ألبس، يعني ألبس. أول شيء الشعر. اوكي يا جماعة بفكر هاد. لا شوفوا فيه بس ابد مو حلو. يعني شو بدي اعمل؟ أنا اسمي ليالي. بس احس هذا احلى. أيضا بصبغ شعري. ما بصير تغشي. ما بعرف. اوكي يا جماعة انا كملت شعري. هلا بدي البس. هذا حسه حلو. اوكي رح اختاره. يعني مش حلو كتير لانه احنا مش على الذوق، احنا على اللبس او على يعني على اللون. المشكلة ما في اي بنطلون لونه شو اسم ما في بنطلون لون وردة. لا تجي يا غشاشة. يلا تعال. لا ما يصير. ماكو بيجامة لونها بينك. ما حاجة
ماشية. ايه وش ذا الفيس حقي؟ هذا فيسي اتسي. فيسك اصلا مو حلو. انا بس من فوق مو حلو، لازم تغطيه العين والحواجب. بس يا حبيبتي، بس يا حبيبتي، احنا مع الذوق، احنا على اللون. اوكي يا جماعة، بحط مشية، تعلمت مشية بسويها. بسوي مشي انا كمان يا جماعه، يعني كثير حلو. كمان تبعتي كثير حلوة. اوكي انا بروح عند هذا عشان تكون قريب عني. ما يتحرك لازم. او ماي جاد، لا عفوا يا جماعة او ماي جاش، انتوا يا بنات. ما بيصير انط، بس ما فيش مشكلة. برجع بحط بسكليت. يا جماعه يعني يلا بحط بسكليت. يلا يا جماعة بسويها لأنه الصوت شوية سمعت بعيدة عني، وأوكي يلا بسوي المشي وأنا ما راح أحكي. لا خلاص أي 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 يا جماعة، سويت مشية بغير أي وجه لأنه بتقول مش حلو أبد، وبكيفكم. بسوي وارجع لكم. يا جماعة ايش اختار هذا تبعي ازاي؟ او ماي جاد، واو. وات اوكي مين اضيفها؟ اوكي انا ما بحب، ممكن هي بتكون من متابعيني. يا جماعة ما في حاجة حلوة هيدا. بس يا جماعة صح، هذا البلد خرا، يعني حتى لو خرا المهم انه في الوان. غيرت شكلي، تعالي وجهي اقصد. اي انتي فينك؟ ايوه انتي فينك؟ بس قولي. ما بعرف ضيعت نوف. هذه هذه انتي؟ ايوه وش حقي؟ حقي. شو اعمل؟ انا هذا فين هذه؟ نوف نوف. خليني بكتب لها. هذه نوف. حصلت عند مشية. ليش لابسة بنفس البيجامة تبعتي؟ لا يا حبيبتي انا اخذتها. انا قبلك. لا ما يصح. يلا روحي. انا عادي يا جماعة، خليني اخذ يا جماعة، يعني اعرف اسوي مشية ثانية، بس انا بحب البيت ابو النجمة، يعني عاوزة البيت ابو النجمة، بس هو البيت يعني هيك، مش بيت ابو النجمة. دي بقنط حتى بمشيك. ألين تعالي لأن راح نقول ليش؟ بس بقى روحي. باي يا متابعين ليان. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. ويلا باي. اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. ويلا باي.
يا جماعة طبعا هي عم بتصور في قناتها وأنا عم بصور في قناتي. أوكي يا جماعة، يلا يا جماعة بنسوي المشية. باي I love you. فين فتت؟ فين فتت؟ بس اوكي يلا ما في مشكلة. وهذه المشية، ويلا تعالي يا ليان نودع المتابعين. تعالي يا من الصالون. ضلوا معنا باي I love you أحبكم. يلا نختم الفيديو. باي يا أحلى متابعين، والله إحنا نحبكم. ما تنسوا اللايك، أهم شيء عندكم. إذا حبيتوا اللايك، إذا ما حبيتوا حطوا ديسلايك، إذا ما حبيتوا إذا ما حبيتوا لا تحطوا شيء، لأنه يعني إحنا ما نحب أحد يحط ديسلايك. يا جماعة ليان طلعها الماب وأنا وقفت الفيديو بس مشان بحكي وياها هيك سر بيني وعنا عنه وعني. ويلا أختم الفيديو. ما تنسوا يا جماعة، يلا باي. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تحطوا لايك، وإذا وإذا ماي جاش اوكي هيك اوكي يا جماعة، خليني بعيد الختومة. ما تنسوا لايك شير والسبسكرايب. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا حطوا لايك، وإذا ما عجبكم حطوا ديسلايك. باي، سلام.